السلام عليكم. في الفيديو دي ان شاء الله باش نشوفوا comment créer un formulaire d'inscription en ligne pour nos étudiants côté backend. الفورمولير اللي نشوفوا فيها هذه خدمناها توا côté front-end معناها pour les visiteurs de notre site web. Donc باش نمشي pour cela البارتي backend de mon site، نختار هنا في المنيو student ونختار هنا lien add new. Donc هنا في الفورمولير هذه جوست عندنا لي 4 champs nom ville ايميل et adresse. Donc والمفروض في الباز دوني مازال عندنا les autres champs à savoir la date de naissance, le photo et le département. Donc on va voir comment ajouter ces champs là في le formulaire بتاعنا. Tout d'abord le formulaire هذه c'est une vue côté backend côté admin معناها. الفيو هذه هي الفيو اد. دونك نمشي للفيو هذه نشوفها. دونك هذايا الدوسيي نتاعي نتاع البلوجين تي اس ام ام. دونك باش نحل هنايا فيوز. دونك باش نختار لي فيو كوتي ادمين ستودنت باش نختار هنايا اد. دونك ريغاردي هذه الفيو نتاعنا هاكا اجوتي اتيديون وهذايا الفورمولير نتاعنا. تو دابور هنا فما حاجه يلزمنا نفهموها اللي الكرياسيون نتاع الفورمولير هنا عملناها بطريقه مختلفه على الكرياسيون نتاع الفورمولير كوتي فرونت اند. معناها on n'a pas utilisé des balises HTML pure et dure. معناها علاش؟ خاطر هنا استعملنا سكون ابل هذه الكلاس هذه فورم سي ان هيلبر معناها سي ان اسيستون يعاوننا في الكرياسيون تاع الفورمولير. بون نجم هذا الكل نحيه ونحط في بلاصتو نفس الفورمولير اللي عملناها في البارتي فرونت اند. مي خلينا نشوفوا ساعه نكتشفوا هالكلاس هذه اللي هو ستان هيلبر ستان اسيستون اللي موجوده مع الفريم ورك ويعاوننا برشا في الكرياسيون نتاع الفورمولير. دونك on va voir en détail الكلاس هذه. دونك بور سولا باش نمشي للدوكيومونطاسيون اوفيسيال. دونك عندكم في الدوكيومونطاسيون اوفيسيال هنا هيلبر لي اسيستون معناها، وفما هنا عندنا 3 هيلبر اللي هما ال HTML والفورم تاعك. دونك تمشي للفورم. دونك هنا دابري ديفينيسيون نتاع الكلاس هذه ولا الاسيستون هذايا. Donc l'assistant il permet de créer des formulaires où la méthode principale في classe هذه c'est la méthode input شو تعمل هذه؟ elle permet de créer des inputs في الفورمولير نتاعنا. input type texte, input type email, input type par exemple date, donc n'importe quel type d'input. Comment ça fonctionne la fonction هذه؟ دونك تمشي تشوف في الباز دوني مثلا هنا اذا كان الشون عندي النون هذايا سي ان varchar. دونك elle va nous créer un type un input du type texte. اذا كان مثلا النون هذا سي ان تيب نتاعو هنا في الباز دوني تكست والا مثلا بوليان والا مثلا ما نعرفش دات. Donc selon type, elle va nous créer l'input correspondant. Déjà هنا كان تلاحظوا عندي هنا 4 inputs كلهم ce sont des inputs de type texte. علاش؟ خاطر النون والفيل النون والايميل والادريس والفيل الكلهم كان تلاحظوا هنا في الباز ce sont de type varchar. هاو باش نبدل مثلا باش نجي انا لهنا الادريس هذيا جو في الموديفيي au lieu d'une chaîne de caractères de taille de 155 باش نبدلها de type texte. اوكي ونشوفوا شنو باش يصير. دونك اوتوماتيكمون الميثود هذه توا input باش تديتكتي اللي الشون هذايا راه موش دو تيب تكست دو تيب فارتشار سي بلوتو دو تيب تكست. دونك ريغاردي كي نعمل اكتواليزي لاحظوا الشون هذايا ولا ان شون دو تيب تكست اريا. علاش رجعته تكست اريا الانبوت هذه؟ خاطر في الباز دوني الشون هذايا il est adresse il est du type texte. Ok, donc je vais le modifier. Donc une méthode intelligente. Donc selon type نتاع champ في البase donnée elle va nous créer pardon لازم نعطيه taille. Elle va nous créer l'input correspondant. Donc il نعمل انا توا actualiser هنا يرجع champ عندي. Donc je vais compléter le reste. Donc on va ajouter توا la date de naissance. Donc كي باش نمشي هنايا توا بعد الفيل ونعمل input. كيما نعرفوا يلزم الانبوت هنا النوم نتاعو كيما في الباز دوني. دونك في الباز دوني نتاعنا الشون هذايا اسمه دات دو نيسانس يلزم كيما هكا. دونك جو في كوبي النوم هذايا
ونجي هنايا je colle ici le nom du champ. Mais, donc qu'est-ce qu'elle va faire input? Par défaut, elle va nous créer un champ de type texte, اسمه date de naissance. Or, le champ هذا c'est pas un input de type texte عادي. Donc لازم يعطينا الكالندريي. معناها ماذا بينا نختاروا الدات ما نبقاش تعمل في السيزي نتاعها مانيوالمون. دونك بور سولا باش نمشي للدوكيومونطاسيون تاع الفريم ورك. نهبطوا شويه هنا في الدوكيومونطاسيون يعطيني كيلك اكزامبل. ريغاردي ها عندنا هنا ان انبوت تو تيب دات. دونك لو كان نعمل انبوت تيب دات ونقف هنايا دونك باش نعمل لي انبوت تيب تكست. اذا كان نحب انا جو بريسيز بيان نقول وراه التيب نتاع الشون هذايا الي دو تيب دات دونك يلزمني هنايا جو بريسيز التيب ونعطيه حتى نجم نبدل حتى اللابيل. Donc pour cela, je vais copier ce deuxième paramètre ونمشي توا للinput نتاعي. دونك هذا input type باهي. اول حاجه ساعه نشوفوا هكا اذا كان عملنا input date naissance باش نتاكدوا. ريغاردي كي نعمل هنا اكتواليزي هكا زادني هنا date naissance عطاني شون دو تيب تكست. انا نحب يعطيني هيك الكالندري كما في HTML5 الانبوت تيب دات. باهي ولاحظوا هنا زاد حتى اللابيل اللي انتيليجون هذا الميثود هذه انتيليجون. دونك هنا عمل الشون هذا يعطيه الليبيلي دات اسباس نيسانس. دونك بويس كان الشون في الباز دوني اسمه دات تيريبا نيسانس يجي هنا ياخذ اللابيل من اسم الشون والحرف الاول نتاع كل كلمه يرجعه مانيسكول وينحي التيريبا. باهي دونك باش نجي توا هنايا باش نزيد لو دوزيام بارامتر هذايا اللي هو ستان تابلو. دونك اللابيل كان تحب نبدلوها ونجم نزيد هنا ان بارامتر ان دوزيام بارامتر اللي هو التيب. جو في بريسيزي هنا كون التيب نتاع الشون هذايا الي دو تيب دات. فوالا دونك جو في انريستري ونجي هنا نعمل اكتواليزي. اوكي لاحظوا هنا ولات عندنا ان انبوت دو تيب دات. تري بيان. باهي ولاحظوا حتى اللابيل تبدل. بون اللابيل باش نخليه كما هو مش لازم. دونك هنا باش نحيها هذيا دوزيام ارغيومون هذايا باش نحيه باش نخلي كان الارغيومون الاول. اوكي اكتواليزي باردون اري تيب نقص بارونتيز. فوالا نعمل اكتواليزي هنا. فوالا دونك دات نيسانس. تري بيان. باهي نتعداو توا لي شون سويفون. دونك شعملنا بعد دات نيسانس. دونك نون ليميل. فوالا بالنسبة توا مازلنا الديبارتمون والفوتو. باهي نجيو للديبارتمون. دونك الديبارتمون هو شنو هذا؟ سي كلي اترونجير ونورمالمون هنايا في الانترفاس هذيا نتاع البارتي باك اوفيس نورمال يلزم يعطيني هنا اون ليست ديرولون ديناميك. اوكي فيها لي ليست دي ديبارتمون اللي موجودين في التابل ديبارتمون اللي هما هذوما. دونك ريغاردي يلزم يعطيني ليست ديرولون ديناميك فيها لي ديبارتمون هذايا. باهي دونك الاسيستون هذايا الفورم هيلبر هذايا عطانا لما باش نجمو نصنعو اون ليست ديرولونت ديناميك ابارتير d'une autre table. Bien. Donc pour cela, je vais la documentation officielle. Donc regardez déjà, il y a une méthode qui s'appelle belongs to. Donc je vais prendre la ligne ici, je vais le copier comme هي. ونحاول نفهمها. Donc je نجي هنا بعد الدات. CTRL V. Bien. نعرف اللي في الموديل نتاعي نمشي الموديل هنايا chaque étudiant. Regardez في الموديل student. ok donc chaque étudiant belongs to un département. ok donc هنايا معناها chaque étudiant appartient à un département. puisque انا عندي relation هذه توا نجم نستغلها هنا في الفيو هذه ونجم نصنع une liste déroulante à partir من التابل ديبارتمون. باهي دونك باش نقولوا راه ليتيديون بيلانغز تو شكون الموديل نتاعنا هو ديبارتمون. شاك étudiant appartient à un département. باهي ومن بعد باش نعطيه هنا الفاريابل اللي فيها لي دوني اللي باش نحضرهم له انا بيان سور في الكونترولور. دونك كما تعرفوا هذه راني انا في الفيو توا وبعد باش نمشي الكونترولور
اللي يعمل ابل للفيو هذه الكنترولور بيان سور بارتي باكاند بارتي ادمنستراسيون وباش نحضر له فاريابل اسمها ديبارتمون كما كاين ديبارتمون enfin اس دونك هو اوتوماتيكمون il va me créer une liste déroulante dynamique فيها لا ليست دي ديبارتمون باهي باش نزيدو هنا بون الميثود هذه عندها البارامتر هذايا دوزيام بارامتر تروازيام بارامتر اللي هو لي زوبسيون دو ميز ان فورم مثلا هنا ستيل ويدث 200 بيكسل وامتي ترو شمنها امتي ترو معناها اول اليمون في الليسته باش يكون فارغ ما يعطينيش من معناها الاليمون الاول معبي مثلا كيما عملنا احنا في البارتي فرونتاند هنايا regardez donc regardez هنا ديجا هنايا ملتي ميديا بار ديفو معناها لو كان اليوتيزاتور يكليك على اجوتي باش يعمل له انسكريبسيون في الديبارتمون ملتي ميديا اذا كان حب هنا فارغه الاوبسيون الاولى دونك نزيدك الاوبسيون هذيك امتي هنا به دونك توا لو كان نعمل انريسترمون مش باش يعطيني حتى شيء علاش خاطر الفاريابل هذه ديبارتمون يلزمني انا نحضرها دونك بور سولا شكون اللي يعمل ابل للفيو هذه كوتي باكاند اللي هي اسمها اد نورمالمون باش نمشيو للكونترولور نتاعنا لي كونترولور كوتي ادمين والكونترولور نتاع ستودنتس اوكي دونك كونترولور ستودنت حد الان في حتى ميثود دونك بور سولا جو في surcharger la méthode add شمنها معناها je vais faire des modifications sur le comportement de cette méthode là باهي دونك شو نحبوا منها الميثود اد هذه هي المفروض الميثود اد هذه باش تعيط اوتوماتيكمون للفيو اوكي وعارفه شنو هي خدمتها داكوردو بعد الفيو باش تبعث لها دي دوني باش تاخذهم اد هذه وتصبهم في الباز دوني لكن هنا عندنا توا ان شون جديد ماذا بينا هالشون هذايا نحضروا لي دوني نتاعو دونك بور سولا دونك هنا لازم نعيط للموديل ديبارتمون في الميثود هذه نعيط للموديل ديبارتمون اوكي ونجيب لي ليست نتاع الديبارتمون الكل ونحطهم في الفاريابل ديبارتمون ونبعثهم للفيو نتاعي وبعدين اذا كان الفيو هذه لوتيزاتور كليك على البوطون اد هذه دونك الميثود هذه elle va enregistrer les données في الباز باهي comment on va faire ça نمشوا documentation officielle ديما جو كونساي الريفيرونس نتاعنا هي الدوكيومونطاسيون اوفيسيال ريغاردي مثلا هنا في ايدي تعيط الميثود سيل سبيكر تعمل عيطت الموديل اكسترن وحضرت لي دوني اللي باش تحققهم الميثود جديد دونك جو في بروندر هذايا نفس الكود هذايا كوبيي وباش نمشي هنايا جو في كولي لو ريست باهي وباش نرجع هنا دوكيومونطاسيون دونك باش نشوفو الكومبورتمون نتاع دونك وبعد هنا اخر حاجه جو في ابولي سيت ميثود لا نقول لكم علاش دونك جو في كولي باهي دونك احنا الموديل باش نعيطولو هو اسمه ديبارتمون والفاريابل اللي حاجتنا باش نعمل لها كرياسيون باش نبعثوها للفيو اسمها دولار ديبارتمون على فان اس باهي دونك اون فا شيرشي باردون هنا دولار بيس دونك باش نعيطو للموديل نتاعنا ديبارتمون دونك بويسك عملنا له لود دونك الموديل هذايا باش نعملو فايند اوكي لي مانا فايند هي تعمل ريشيرش كي نعطيها هنا لي شون اللي حاجتي بيهم دونك جو في فير هنا السيليكسيون نتاع الشون هذايا اي دي ونيم هكا هو اوكي باهي ما زاد حاجه بركه ماذا بينا بون هناك باش نجيبهم للديبارتمون باش نعمل سيليكت اي دي نيم من غير ما نعطي كونديسيون باش يجيوني الكل اور احنا في التابل نذكركم ماذا بينا ليست نتاع لي ديبارتمون ولا نرجع هنا اخسر ماذا بينا عيط كان لي ديبارتمون اكتيف اللي هما هذو لكن باش نشوفوا التابل ديبارتمون فوالا اللي عندهم هنا في الشون هذا اكتيف زيرو يلزمني ما نعيط لهمش داكوردو ما همش اكتيف خاطر داكور دونك هنا اش حبيت نقول لكم يلزم نزيدو هنا اون كونديسيون الكونديسيون دونك باش تعمل سيليكت from التابل ديبارتمون select ID ونيم from تابل ديبارتمون where
active égale à 1. كيفاش نكسبريميها الوار هذيك في الدبل في بي ام في سي. Donc je vais ajouter un élément اللي هو les conditions. Donc deuxième paramètre الميثود هذه فهمت condition. نعمل روتور هذه باش تولي واضحه. دونك شنو هما لي كونديسيون تاعنا؟ هما عباره على ان تابلو ان اري. التابلو هذايا فيه بليزيور كونديسيون، تنجم تكون كونديسيون واحده ولا عندنا كونديسيون واحده ماذا بينا اكتف يكون الفالور نتاعها ايجالا 1. فوالا دونك اون سول كونديسيون جونريجستر. توا هاك لي دوني هذوكم اللي ريكوبيريتهم اللي هما في الفاريابل دي دولار ديبارتمون، دونك باش نبعثهم للفيو نتاعي كوتي باكاند بالميثود سيت. دونك باش نعمل هنا سيت كنترول في فيرغول كنترول في، ورد بالنا دولار هنا نحيه. اوكي دونك الميثود هذه توا باش نمشي ريكوبيري لي ديبارتمون اللي هما اكتيف وباش تبعثهم للفيو هذه اللي اسمها. دونك شكون يقابل الميثود هذه اد في البارتي فيو؟ دونك سي لا فيو اد. وبعدين اي دوني باش تجيها من الفيو هذيك باش تعمل لها كرييت اور سيف. باش معناها كرييت اور سيف اذا كان الانريسترومون موجود تعمل له سيف، معناها تعمل له ابديت ميزاجور. اذا كان مش موجود باش تزيدوا في التاب. دونك جو في انريستري. نمشوا توا نرجعوا للبارتي باك اند نتاعنا ستودنت ادي نيو. فوالا كنجي هنا الديبارتمون ريغاردي هذوما لي ديبارتمون نتاعي. دونك هذه طريقه اسهل من اللي عملنا نتذكروا في البارتي فرونت اند في نفس الميثود هذه اد. نذكركم الفيوز ستودنت اد باردون مش ادمين اد. فوالا في الستودنت في الاد هذه تذكروا باش عملنا كليس ديرولون ديناميك. دونك عملنا احنا بوكل فور ايتش وحدنا، وفي الكنترولور بعث لنا هو الفاريابل هذه دولار ديبارتمون. توا في البارتي باك اند شفنا طريقه اخرى. دونك باش نستعمل الميثود هي بيلونجز تو دروب داون اللي تصنع لنا ليست ديرولون ديناميك. جوست نعطيها اسم الموديل ونحضر لها لي دوني وين نحضرهم لي دوني في الكنترولور وبالضبط في الميثود كوريسبوندونت. داكوردو. دونك هذا بالنسبه للليست ديرولون ديناميك نتاع لي ديبارتمون. مازال توا لي فيشي هذايا باش نشوفوه ان شاء الله في الفيديو سويفونت. Merci pour le suivi et à très bientôt.